بعد ما شلت القرفة هحط كوباية عصير الليمون. شربات شيرين اسمه ايه؟ وديني يا عمو عند مدرسة. ده مربى البلح التمر. دي مربى البلح، عايزة بقى تضربيها شوية، عايزة تسيبيها كده او تضربيها شوية بالهاند بلندر ماشي، عايزة تسيبيها كده حتت تسيبيها، عايزة تنعميها اعمليه، ده يرجع لرأيك انت. دي مربى البلح اللي انا عملتها. دي بقى اللي كانت امي بتعملها، الله يرحمه. اغسله كده. الله يرحمك يا امي، كانت المربى دي اللي امي بتعملها. غسلته كويس قوي وهحطه بقى على النار يغلي مع الميه. غسلته كام غسله كده عشان بيبقى فيه تراب، فيه قشر، فيه حاجه. حطيته على النار كده هياخد كام غلوه وهوريه لكم. هتبقى احلى مربى، كانت امي الله يرحمها بتعملها. هسيبه يغلي شويه، لما يطرى كده والقشره تروح، لما يستوى كده والقشره بتاعته تطلع. شايفين؟ شايفين القشره بتطلع ازاي؟ يطرى والقشره اطلعها وافتحه واقطعه حتت صغيره، عشان انا مش هضربه بالهاند بلندر، مش هضربه. ها، شايفين؟ مش هضربه عشان انا هخليه حتت كده، ما بحبوش مهروس. شو بتقشر ازاي؟ هو قشرته بتطلع لوحدها. القشرة بتطلع لوحدها. عشان انا عايزة بس اوريلكم القشرة بتطلع لوحدها اهي. وسيبه يغلي شوية عشان انا هاخد ميته ازوده. دايما وانتي واقفة في المطبخ اذكري الله، اذكري الله، سبحي سبحي سبحان الله وبحمده، على طول ذكر الله في بقك، على طول دايما اذكري الله. شايفين؟ شفتوا مية البلح اهو. انا هطلع كده وهوريكم بس السخن القشر اهو. اهو القشر بيطلع لوحده اهو. هكمله ووريهولكم. هطلعه واكمله ووريهولكم. هاخد مية البلح دي، هاخد مية البلح عشان هحتاجها وازود بيها شايفين مية البلح دي؟ مية البلح دي انا هركنها على جنب عشان هزود بيها المربى، عشان هزود بيها المربى. وهنا هكمل تقشير البلح.
البلح طلعته من مية وهبدأ أقشره بقى وهوريهولكوا بعد كده. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هنا بعد ما سويت البلح، وهنا بقشره اهوت. أنا بحش القشرة وبقطعه أجزاء عشان أنا مش عايزة أهرسه، لأن أنا ما بحبوش مهروس. أنا عايزة أخليه القطعة بقطعتها. المية بتاعت البلح أنا سايباها على جنب عشان أزودها مع السكر. نكمل تقشير. فصصه كده وقطعه. سهولة يعني، منتهى السهولة. القشرة بتطلع اهي، القشرة بتطلع اهي، وطلع النقاية. مم. مم. قشرنا البلح بكل سهولة. طبعا انا غسلته كويس قبل ما يستوى في المية، قبل ما احطه يغلي غسلته كويس قوي عشان فيه تراب وقشرة وحاجات من دي. قشرته بكل سهولة. البلحة ملصت، القشرة ملصت من البلح. طبعا هحطه بقى في الحلة. حطه بقى في الحلة. وطبعا كوباية العصير معايا، واروح عند البوتاجاز. كوباية المية بتاعت البلح الغالية، المية اللي مغلي فيها البلح، المية اللي مغلي فيها البلح اهي. مش هزوده مية، هحط المية بتاع السليق بتاعه، واحط كوباية سكر. هنا هحط عليه بقى كوباية سكر. وطبعا المية بتاعت البلح واخدة حلاوة البلح، واخدة حلاوة البلح كلها اهي. مش هزوده حاجة، مش هزوده مية. واروح على البوتاجاز. البوتاجاز بتغلي في كوباية المية بتاعت البلح تمر وكوباية السكر. هحطها، هشيلها تاني. والحبيتين قرنفل هشيلهم، وهشيل القرفة بس. ههدي عليها، ههدي عليها.